مساء الخير عليكم. جات لكم اليوم فيديو جديد. بغيت نحكي على تحديات اللي عشتهم في تويتر واللحظات اللي اثروا فيا بس. دونك نبدا مباشره مع التحديات اللي هما كان اول شيء لا بلانيفيكاسيون تاع لي ريونيون اللي نقدروا نديروهم مع الناس اللي نتلاقاو بهم. حقيقه تمكنت اني نتلاقى بليكيب اغاش وليكيب كومونيكاسيون، وللاسف ما قدرتش نتلاقى بليكيب ماركتينغ باسكو وقتها ما كانوش كامل التما. ثاني تحدي اللي هو تويتر ماب. تويتر مكون من زوج مباني وبيناتهم جسر وطوابق، فكل ما يكون عندك ميتينغ لازم تفيريفي في هذيك الخريطه وتقعد تجري ربع ساعه 10 دقائق قبل الميتينغ. ثالث تحدي كان عندي هو الامباكت بروجيكت. بارفو نكون في المونطورا ولا نكون في التوقيت تاع المونطورا ومخي راهو يخدم في الامباكت بروجيكت ويخدم على لي ديدلاين وقتاش نحطو وقتاش نديرو. دونك بارفو ما نكونش 100% بريزونت مع لي مونطور تاعي ولا مع المونتورشيب بروجيكت اللي جيت على جالو. رابع تحدي والاخير هو ستريس. كان عندي بزاف ستريس مع لي ديدلاين تاع وقتاش ندير هذيك وقتاش ندير هذيك، وانا ما نحبش نخدم لا ديرنيير مينوت. ننتقل الان لاحلى اللحظات اللي عشتهم في تويتر. كان لو بروميي جور تاعنا والله جي ايمي لانتيغراسيون كيفاش داروها لنا لا ريونيون لو ديبريفينغ سور بلاص. وجدوا لنا لي بيسي تاعنا كانوا حاضرين لو بروميي جور، كانوا عندنا لي بادج وكانوا عندنا كامل لي زاكسي لي زيميل تاعنا اون ديري تويتر امبلوي. ثاني حاجه عجبتني هي الانترفيو اللي حضرته تاع سوفتوير انجينيرينغ مع ان كونديدا حق مونطور تاعي داني، وتعلمت في هذيك لا سيونس بزاف حوايج. ثالث حاجه عجبتني هي ريونيون كانت داتني ليها ديانا مونطور بروفيشنال مونطور تاع بريدونس هي معانا. كوم شافتني انتريسي بلي ريسورس هومان اي تو داتني حضرت ان ميتينغ كانوا يوجدوا في ان صالون دومبلوا في اون يونيفرسيتي. رابع حاجه عجبتني هو التي تايم. تي تايم سي كوا سي اون ريونيون اللي يغروبيو فيها كامل لي زومبلويي تاع تويتر، يديروها اون فوا بار دو سيمين. دونك في ان موا تقدر تندار دو فوا. في زهرنا حضرنا اون ريونيون وين قدمنا فيها البروغرام تاع تك وومن وكيفاش تويتر راهي اونجاجي في هذا البروغرام، وحنا منين جينا واش رانا نديرو وشكون هما لي مونطور تاعنا. دونك هو كبرنامج من برامج تويتر. عجبني ثاني الوركشوب تاع سيتي لو بيست كارير وركشوب اللي حضرته تاع يو ار نوت لوست. عرضوا لا ريداكتريس دو ليفر ماكسي ام سي كوي ودارت لنا ان وركشوب اكسترا وعطاونا هذاك لو ليفر فريمون جو لو ريكوموند. يو ار نوت لوست. اذا لقيتو كيفاش تجيبوه وتقراوه غير قراوه. وعجبني ثاني ميل لي بروغرام. هو ان بروغرام ثاني تابع لتويتر يديروها على الانترن وين يجيبوا اون فام وانا ويديروا دي بينون وين الانجينيور ولا تحكي على انجازاتها، ومن بعد هذاك لو كوليك يدير لها بروموسيون في اون ريونيون مع لي كوليك تاعو باش يبرز الانجازات تاعها وكامل. وهذا كامل داخل في سياسه تشجيع دخول المرأة في ميدان ستام ساينس تكنولوجي انجينيرينغ و ماتيماتيكس. هذا لان دي بروغرام. عجبوني لي سيونس دو ميديتاسيون اللي يديروهم اثنين عشيه وجمعه عشيه اكسترا. يعني سي كونسونطري مي مخي يهرب ما نقدرش نكون بريزونط 100%. عجبتني ثاني لا توليرونس. واحد ما يسقسيك على شكل محجبه نهار قبل ما نجي سقساوني اذا ناكل فود حلال. دونك كان متوفر وكانوا يولهوني دي فوا يقولوا لي نو ما تاكليش هذا بعدي على هذا. دونك يعني يعطيهم الصحه. اون بليس خصنا مكان وين نقدروا نصليو فيه
باسكو يلحق علينا الظهر والعصر وقت المونطورا. دونك كنا فريمون اليز. واحد ما يسقسيك يعني واش اصلك ولا وشنو هي اصلا ديانتك، ميم كيشوفوك تتوضا واحد ما يقول لك واش راك دير ولا وعلاش. دونك كان فريمون اون توليرونس وعجبتني وكنت بزاف مرتاحه، ولا حتى واحد ما يسقسيك علاش راك لاباس هكذا. عجبتني تاني لي سيونس دو اون سيونس دو ميوزيك قدرنا نديروها مع لي تويتر تك وومن مانتيز، وين اون سال دو ميوزيك قدرنا نلعبو، قدرنا شغل كاين اسباس وين تقوي المواهب تاعك، وين تكسر بها لا روتين تاعك. دونك ما كاش تقريبا كامل روتين، ميم لو ديكور تاعهم ملي تري بيان. دونك تقدر تكون مرتاح، تقدر تخدم لي ليفر كاين بارتو، اذا حبيت دير بوز وتهز كتاب تقرا يعني خذ راحتك. وعجبتني تاني لو بروميير جور وين تلاقينا ليكيب تاع تويتر، دينا هما عرفونا وهما اللي جاو لينا، سيتي ان بليزير فريمون. وعجبني تاني سيليبريشن داي وين كل واحد فينا هز العلام تاعو ومدينا التحيه تاعنا باللغه تاعنا وبالدارجه نتاعنا. سيتي الافون ديرني جور اي لو ديرني جور وين بريزونتينا لي بروجي نتاعنا. فريمون حضرت هذيك لا بريزونطاسيون من الوحده ل4 تاع الصباح اللي جبتها ورحت بريزونطيتها فريمون ديدلاين يعني ادرياني كان داير حاله في الكور تاعي. مي فريمون سيتي اون اكسبيريونس اكسترا وين بريزونطيت واش خدمت. دونك ان شاء الله نقدر نزيد نبارطاجيها معكم بروشينمون. ولي اكثر حاجه اثرت فيا هما الناس تاع تويتر، لي مونتور تاعنا، لي امباكت كوتش، لي ديريكتور، لا ديريكتريس جو دير كيكو، جاي وبراتشي، لي تيك وومن اللي كانوا معايا كانوا كوم دي سور. استمتعت بزاف في التجربه. واذا عندي نصيحه نقدر نمدها لي تيك وومن اللي راحين يكونوا في 2019، عمرو بيان لو فورمولير تاع ماتشينغ مونتورشيب ماتشينغ، باسكو هو الاساس اللي ندار عليه اللي تندار عليه لافيكتاسيون. نقدر نقول لكم بلي كاين ناس اللي كانوا معنا يعني دي مانتيس elles étaient pas satisfaites وما طاحوش في ما تلاقاش مع لي زونتربريز ولا لي مانتيز اللي يحققوا لهم التوقعات تاعهم. مي باش يتحققوا لك التوقعات تاعك لازم تكوني فريمون سبيسيفيك في لو فورمولير تاعك وتعبري على لي زوبجيكتيف تاعك. نتلاقاو في فيديو جايه، مع السلامه.